الشعب الليبي الكريم، تمر علينا هذه الأيام ذكرى استشهاد المجاهد والمناضل رمز الوحدة الوطنية الشيخ الجليل عمر المختار. بهذه المناسبة التي تتزين بها ذاكرتنا الوطنية ونفتخر بها جميعا، أدعو الله أن يوحد شملنا ويجمعنا على كلمة سواء نلملم بها شتاتنا ونداوي بها جراحنا وآلامنا التي امتدت وتعمقت عبر السنين. منذ توقيع الاتفاق السياسي في الصخيرات في ديسمبر 2015 سعينا بما نملك لإحداث أكبر توافق ممكن بين الأطراف الموجودة على الساحة السياسية الليبية. لم يكن يشغلنا منذ ذلك الوقت سوى العمل على توحيد مؤسسات الدولة حتى تتمكن من تقديم خدماتها بشكل لائق للمواطن الكريم. لقد كان المناخ السياسي والاجتماعي ولا زال يعيش حالة اصطفاف واستقطاب حادين، جعل كل المحاولات الهادفة لإيجاد تسويات سلمية نحقن بها الدماء ونحافظ بها على نسيجنا الاجتماعي المهدد بالتمزق أكثر فأكثر، جعل كل هذه المحاولات شاقة وفي غاية الصعوبة. كما كانت ولا زالت بعض الأطراف المتعنتة تصر على تعميق هذه الاصطفافات وتراهن على خيار الحرب في تحقيق أهدافها غير المشروعة، الأمر الذي تفطنا له مبكرا وجعلنا نقدم الكثير من التنازلات لقطع الطريق على هذه الرغبات الآثمة ولإبعاد شبح الحرب، ولكن دون جدوى مع كل أسف. وعندما فرضت الحرب على العاصمة في محاولة لاجتياحها والإطاحة بالسلطة المدنية الشرعية، كان لابد من خوضها، فواجهنا هذه الآلة الحربية المدعومة خارجيا بكل حزم وحسم، وكان موعدنا مع النصر بفضل الله وبفضل توارنا ورجال جيشنا البواسل. لعله من الواجب أن نذكر في هذا السياق بأن الحكومة لم تكن تعمل في أجواء طبيعية ولا حتى شبه طبيعية منذ تشكيلها، بل كانت تتعرض كل يوم إلى المكائد والمؤامرات داخليا وخارجيا، كما كانت هناك أطراف تعمل على عرقلتها بشكل لافت ومتكرر، الأمر الذي جعلها تواجه الصعوبات والعراقيل الجمة في كثير من الأحيان في أداء واجباتها على النحو الأمثل. هذه هي الحقيقة، وهي ليست تهربا من المسؤولية وإنما إقرارا للواقع، وهذا هو المناخ الذي صاحب عمل الحكومة من يومها الأول. ولقد أثرنا الصمت لفترة طويلة لسبب وحيد، وهو رغبتنا الصادقة لاحتواء الجميع والتوصل إلى توافقات مرضية علنا نستطيع أن نعبر من خلالها بهذه البلاد الحبيبة إلى شاطئ الأمان. لقد مددت يدي إلى كل ليبي أتوافق أو أختلف معه من أجل حقن الدماء والتوافق على مستقبل ليبيا، فلم أقصي أحدا أو أعادي أحد، فشنت الحروب والحملات العالمية الممنهجة تخوينا وتكفيرا وتحقيرا، ولقد لقيت في سبيل ذلك أذى كثيرا وترفعت عن الرد تغليبا لمصلحة ليبيا والشعب الليبي. على هذا الأساس كانت كل تحركاتنا ووفق نية الإصلاح ولم الشمل كان عملنا طيلة هذه الفترة، فكانت اجتهاداتنا تتراوح ككل البشر بين الصواب والخطأ. اليوم ونحن نشهد اللقاءات والمشاورات بين الليبيين التي ترعاها الأمم المتحدة، نعلن ترحيبنا بما تم إعلانه من توصيات مبدئية مبشرة ننظر إليها بعين الأمل والرجاء بأن تكون فاتحة خير للمزيد من التوافق والاتفاق، ونشد على أيدي الجميع لإنجاز المزيد من التفاهمات المطلوبة. لقد أفضت هذه المشاورات الأخيرة إلى الاتجاه نحو مرحلة تمهيدية جديدة لتوحيد المؤسسات وتهيئة المناخ لعقد انتخابات برلمانية ورئاسية قادمة. وعلى الرغم من قناعتي بأن الانتخابات المباشرة هي أفضل الطرق للوصول إلى حل شامل، ولكني سأكون داعما لأي تفاهمات أخرى غير ذلك. ومن موقعي هذا فإنني أدعو لجنة الحوار، وهي الجهة المنوط بها تشكيل السلطة التنفيذية الجديدة، إلى أن تطلع بمسؤوليتها التاريخية في الإسراع بتشكيل هذه السلطة حتى نضمن جميعا الانتقال السلمي والسلس للسلطة، متمنيا لهم النجاح والتوفيق والسداد بعون الله. وبهذه المناسبة النقطة الأخيرة بهذه المناسبة أعلن للجميع رغبتي الصادقة فعلا في تسليم مهامي للسلطة التنفيذية القادمة في موعد أقصاه نهاية شهر أكتوبر القادم، على أمل أن تكون لجنة الحوار بالفعل استكملت أعمالها واختارت مجلس رئاسي جديد
واختارت وكلفت رئيس حكومة يتم تسليم المهام ليه، وندعو لهم بالتوفيق إن شاء الله. وهذا كله طبعا كما ورد بمخرجات مؤتمر برلين اللي تمت المصادقة عليه في مجلس الأمن. حفظ الله ليبيا، والسلام عليكم ورحمة الله.